يعني عنده 16 chromosomes 8 paires de chromosomes. قال لي un monosomique comprend 8 chromosomes. هذه فوس. علاه المونوزومي واش معناتها 2 موان 1 تما 16 موان 1 تما 15 ماشي 8. قال لي ان تريزومي comprend 9 chromosomes. هذه فوس. علاه تريزومي واش معناتها مثلا 2 بلس 1 يعني 16 بلس 1 تسمى 17 ماشي 9. ان تيترازوميك يعني 2 بلس 2 فوالا نزيدو زوج كروموزوم في كاش بار. كل بار يكون عندنا زوج كروموزوم نزيدو زوج واحد اخرين ولينا تيترازوميك. comprend 10 chromosomes ماشي 10 نورمالمون 16 بلس 2 نورمالمون 18 16 17 هذه ثاني غلط. دي ان تريبلويد comprend 24 chromosomes. هذه صحيحه. علاش تريبلويد يعني 3 ان. كي نقولوا ديبلويد يعني 2 ان. كي نقولوا مونوبلويد يعني ان. احنا قلنا تريبلويد تسمى 3 ان وحنا الان واش قلنا يساوي 8 و 2 ان يتيكالا 16 ان يتيكالا 8. كي نضربوا في 3 نديروا 8 في 3 تعطينا 24 تسمى دي جوست صح. Question numéro 10. Et si l'on croise A grand A, grand A, petit b, ma petit b, petit A, grand B, qui connaît grand, majuscule, يعني domino, يعني هذا domino. qui connaît minuscule, يعني ماشي domino. ليسونسي هذا دومينو على هذا وهذا دومينو على هذا. قال لي كالي لا proposition de descendance en F1 يعني filiation يعني F1 qui seront hétérozygotes يكون عندهم A grand A petit A petit B grand B هذه hétérozygote. دومينونت يعني كاين كيما هذه دومينو على هذه وهذه دومينو على هذه. كيف راح يكون؟ نروح نشوف. عندنا واش عندنا غران ان بيتي بي مع واش مع بيتي ا غران بي حنا واش ندو هذا لا سيلول سوماتيك تكون عندها غران ان بيتي بي و لا سيلول جيرمينا كيفاش تكون غران ان بيتي بي. علاه عادش هكا راهو ديبلويد وهكا راهو ابلويد. هنايا قلت ابلويد ماشي مونوبلويد ليسونسيال. ا بيتي بي وهنا بيتي ا غران بي. هذه كي عشو علاه كي هذا مع هذا وهذا مع هذا وهذا مع هذا وهذا مع هذا عنده تو لي سيلول جيرمينان غران ان بيتي بي. وهنا ثاني تو لي سيلول جيرمينان بيتي ان بيتي بي. كي نديروا هذا مع هذا واش يخرج لنا غران ان بيتي ان و غران بي بيتي بي. خاش عندنا غير هذا عندنا 100% لي سيلول جيرمينان غران ان بيتي بي و 100% لي سيلول جيرمينان بيتي ان غران بي. تسمى 100% دي زونفون يكون عندنا غران ان بيتي ان غران بي بيتي بي. تسمى 100%. تسمى الريبونس شنو هي تو يكونوا hétérozygote dominante. Tout. Bon, question numéro 11. Il dit en génétique humaine, il dit dans le cas d'une anomalie récessive autosomale. Il faut que les deux parents soient atteints pour que la maladie se déclare dans la descendance. هذه non. علاش؟ حنا واش قلنا انومالي ريسيسيف اوتوزومال. تما كي يكون انومالي ريسيسيف اوتوزومال تقدر تكون كاينه سو دو جينيراسيون و سو دو جينيراسيون. باغ اكزومبل ان انديفيدو اي مالاد les parents peut-être
peut être tous les deux phénotypiquement sains. وهنا واش قال لي il faut que deux parents soient atteints. Non, attends. Pour que la maladie se déclare dans la maison. لا تقدر أبوين يكونوا لاباس بهم والاولاد يبداو يظهروا عليهم الامراض. علاه خاص تكون كاينه هذيك مارياج كونسون وكاين كسون دو جينيراسيون ليسونسيال. قال لي تما فو بي قال لي ان كوبل فورمي دو دو سوجي اتان peut donner des sujets sains. هذه نو. علاش حنا واش عندنا انومالي ريسيسيف اوتوزومال وباش يكون ان كوبل فورمي دو دو سوجي اتان يكونوا في زوج اوموزيغوت اتان اوموزيغوت مالاد يكون عندهم في زوج بوتي ا في زوج بوتي ا ولادهم كيف راح يكونوا ثاني بوتي ا تما كامل يكونوا امراض. واش قال لي بو دوني دي سوجي سان. انا غلطان تما بي غلطان. سي قال لي l'anomalie ne se déclare que chez les garçons, rarement chez les filles. هنا non. علاه هنا واش قلنا anomalie récessif autosomal. الاوتوزومال كيما تقدر لي غارسون يكونوا مرض لي في كيف 50% دي غارسون 50% يقدر يكون ذكورة مرض و 50% لي في مرض. هذيك في لي ان سكس لي غارسون يكون عندهم الريسك باش يمرضوا اكثر من لي في. قال لي تما سي ثاني غلطه. قال لي دي تو انديفيدو سان اي هوموزيغوت. هنا نو. اش علاه un individu peut être sain si il a un génotype مثلا grand A petit a hétérozygote ماشي homozygote. وهنا يكون عنده يكون phenotypiquement sain. تما ماشي لازم ماشي tous les individus sains شغل غير لي سان غير الهوموزيغوت يكونوا سان. لا يقدر يكونوا هيتيروزيغوت و سان. تما نورمالمون il y a aucune réponse exacte. Bon, la réponse est E. 12. Il y a une base azotée T et هذا سؤال سهل. un purine non, une pyrimidine oui. A و G هما purine والتي والسي هما بيريميدين. هذه على حسب إذا مانيش عارف واش نسيت ليسونسيال المهم بيريميدين هي صحيحة. هذه complémentaire à U non هو complémentaire à A. هذه plus lourde que A ou moins lourde que A. هذه je sais pas ما نحاولش حاجة عليها ما صدقش. تما la réponse est B وهذا je sais pas mais la réponse est B. les questions numéro 13 هنا كاينه ما فهمش كاين une faute. هنا مامون ما يكونش la réponse fausse مامون là où les réponses fausses. هنا كاين plusieurs réponses fausses كاين deux. l'essentiel انا نقول لكم ما نكونش على حساب هذا لا ريبونس ولا نقول لكم كامل لي بروبوزيسيون جيست و فوس وانتم جاوبوا على حسب السؤال. قال لكم لا خير واحده. l'essentiel قال لي choisir la réponse fausse concernant la transcription. et la coiffe هي كي نديروا هذوك لاكواف هذيك نزيدو في جهة السنكريم هذيك 7 ميثيل غوانوزين. واش قال لي لاكواف بروتيج l'ARN des dégradations dues au nucléase. هذه نورمالمون جيست بس هي نورمالمون هنايا ما يقولكش اون نيوكلياز هنا اكزونيكلياز مي
les exonucléaires sont des nucléaires c'est normalement juste قال لي هنايا قلبتهم من بين قال لي بي هذه هي بي انا قلبتهم كنت نكتب l'essentiel هاي بي قال لي l'épissage fait intervenir une fonction de ligation هذه c'est juste علاه l'épissage وشنو l'épissage هي élimination des intrants ou ligation des exons نخليو les exons ونلصقوهم ligation يعني شلون نلصقوهم تما l'épissage يعني هذه بي juste c'est l'épissage des RNA constitue le mécanisme d'ajout de la coiffe. On a faux. L'épissage, il y a élimination des intrants ou ligation des exons. تما هذه faux. هذه نديوها. هذه نديوها. C'est les RNA eucaryotes sont polyadénylés côté 3'. هذه juste pour protéger des dégradations pour protéger l'ARN des dégradations dues aux exonucléases 3' exonucléases تما هذه جيست ما ندوهاش l'ARN polymérase prokaryote reconnaît la data box située à 25 pp هذه en amont du site star هنا هذه فوت هذيك علاه ماشي في 25 في moins 35 ou moins 10 on a moins de 6 في moins 35 ou moins 10 بون حنا قلنا في الاوكاريوت اللي كاين هذه تاتا بوكس في البروكاريوت ما قلناش بلي كاينه تاتا بوكس بصح كي شفت الكور تاع البروف كاين في البروكاريوت كاينه تاتا بوكس يعني ليسونسيال ماهيش في 25 في moins 35 ou moins 10 تما هذه ثاني فوس اما لا سي اي او سي اي او 14 هذا نركزوا معايا مليح قال لي un couple phénotypiquement sain présente une grossesse à risque pour une anomalie héréditaire bon ben le résultat du diagnostic prénatal est le suivant. On a une grossesse où les parents phénotypiquement sains. قادر يكونوا hétérozygotes, قادر يكونوا porteurs, قادر يكونوا sains totalement. واش قال لنا une diagnostic prénatal. جبنا اون خلايا دوك درنا هذاك الالكتروفوريز كيفاه داروها الله اعلم ملي داروا الالكتروفوريز شفنا باللي عند لو بير جات شلطه واحده واش معناتها عنده ان سول اليل باغ اكزومبل واش قادر يكون اذا كان مثلا اوتوزوميك ريسيسيف يكون عنده grand A un seul allèle قصدي un seul type d'allèle يعني إما يكون totalement sain يعني grand A ولا totalement malade وهنا قلنا باللي في phenotypiquement sain تما هذه أقرب إلى الصح ويقدر ثانيك هنا كي شلطة واحدة مش يعني أنه عنده شغل كروموزوم واحد يقدر يكون عنده دو كروموزوم بصح نفس النوع تاع الطلال تما هذه الشرطه هما في نفس الوقت شغل زوج شلطات بصحهم في نفس البلاصه تما تخرج لنا شلطه واحده هذه اذا كان اوتوزوميك ريسيسيف واذا كان لي ان اكس يكون مثلا اكس غران ا ايغريك هنا يكون كل شلطه واحده تما كروموزوم واحد المهم هنا وش شفنا هنايا شفنا باللي اذا كان اوتوزوميك ريسيسيف يكون عنده غران الفايده من هذه نعرفوا لا هوموزيغوت ولا هيتيروزيغوت اذا كان شلطه واحده تما اما دو كروموزوم راحوا في جهه واحده ولا ان كروموزوم راح في جهه واحده ودو كروموزوم في جهه واحده تما يكون هوموزيغوت وهنا قلنا بلي لي بارون سان تما هذا توتالمون سان
هوموزيغوت، ولا يكون عنده كروموزوم واحد اللي هو تاع اكس. هذه في حالة اذا كان لي اكس. في حالة لي اكس هذاك الكروموزوم اكس هو اللي راح في ديك الجهة، راح جهة سواء كي كروموزوم واحد اكس. لا مير عندها زوج شلطات. نشوف زوج شلطات نعرف بلي ايتيروزيغوت. علاه؟ خاطش عندها كروموزوم عندها اون اليل، وعندها كروموزوم الزاوج عندها اون اليل نوتر اليل. على هذه كروموزوم راح في جهة، كروموزوم راح في جهة، تما هذا ايتيروزيغوت. ولو فوتيس راح في الجهة لتحتها، يعني هو ثاني يا هوموزيغوت يا ايميزيغوت كيما لو بير. صح. هنا لا مير كي ايتيروزيغوت تما حتما تكون هي بورتور. علاش؟ كي لا اوناليل راح اون كروموزوم، كي نقول كروموزوم هو اللي يكون في الاليل، تما هو ثاني كي راح اون كروموزوم راح في جهه، اون كروموزوم راح داخل راح الزواج راح في جهه اخرى. تما واحد من هذو الزوج هو تاع لو مالاد. يا هذا لا تاع المرضي، يا هذا لا تاع المرضي. بصح باش نعرف يا هذا ولا هذا نشوف تاع الاب. واش قلنا لي بارون سون سان، و لو بير عنده يا اومو زيغوت يا ايميزيغوت، وراح للفوق. تما هذا لا باينه باللي يكون لا ماشي تاع لا مرضي. تما هذا هو لا تاع لا مرضي. هنا نديرو الاحتمالات دوكا. هنا هذا لو بير قلنا اومو ولا ايميزيغوت و توتالمون سون، ولا مير قلنا ايتيروزيغوت، ولو فوتيس قلنا اومو ولا ايميزيغوت. بون نشوفو الحالات. قلي l'anomalie est dominante portée par X. هذه فو. علاه؟